شمعه شمعه شو اسمه؟ رس عليها برغل. برغل عجاج. برغل عجاج. الله عليك يا شمعه، كيف طعمه؟ شهي تحت الجزر. شو بدك تسوي؟ بدك تسلق الدجاج؟ بدي اسلقه. كثير سمنه. نخليه جاهز. برغل. نمرة ثلاثة. تقعي هنا بمي صافية. شوي صغير مش كثير. سبوبر. سبوبر من الأردن ها. والله ألوان شمعة. ألوان غير شو اللي بيطلع زفرة. قيمي الزفر يلا. هذا بتروث. ما بنخليها. عشان أفلفل بيها. شوية. بدك تحمص الجزر أول شيء. هاي سمنة. تبعت قلينا فيها صنارة. حمصنا شوية بعدين نحط البرغل آخر شيء. شوي. حطي البازيلا لهلا عشان تحمصيها بعد الجزر. حطيتي فلفل. حطش ملح هلا، بس اللي بدي يحط ملح بيحط، احنا بنحط بعدين. بدنا نحط فجيتا. فجيتا بهارات الفجيتا بتحط منها. هي عليها ملح لحالها. البرغل. شوية بهارات سبعة. بعد ما تحمصيها بتزيدي عليها المي. وهاي مية الدجاج. الله الله، حطيتي السنوبر فوقي وظل الرايب. هذا رايب من شغل شمعة، هي اللي عملته. هذا المنظر السياحي تبعي أنا.